وعزة نفس تمنعني عن الذي أنا به أشتاق، وصددت نفسي عنه كأنني يوما لم ألقاه. فنحن قوم إذا أحببنا ظللنا حولهم بلا فراق، نريد الوصول إليهم ولو حبوا، ولكن كرامتنا فوق كل اشتياق. وليس لي كنز غير عزة نفس، فإن تجردت منها كان موتي ذو استحقاق. سأظل بك شامخا وأسطر باسمك في قصائدي، وأشكو لكل عابر هجرتني وكان هذا اسمها، وكنت أنا الملح عند الباب. سأدعو ربي في كل ليلة، فأنا الفقير وليس لي عنده غير السؤال. فعسى ربي أن يستجيب لدعائي، ونكون معا كالسيف في الأغماد. فأنا السيف المدافع عنك دائما، وأنت الغمد عند زلاتي. ومهما قطعت من مسافات، فلن أجد غير غمدك أنه ذو استحقاق. فيا ذات الحسب والنسب تدللي كيفما شئت، فأنت البدر في كماله منصور حوله الدرر. فذاك علم والكل به شاهد، ولا أجد من أحد استنكار. فطلة البدر أمر على النصب، وعزة نفسي حوله مطاف. لا البدر قادرين على بعده، ولا عزتي أنا عنها باستغناء. فما الحل إذا حل في قلبنا بدر رأته أعيننا، فأصبحنا به أكفاء.